السلام عليكم متابعي قناة حلويات كراميلا. اليوم غادي نشوفوا طريقة تحضير فطائر تركية محشوة باللحم المفروم والخضار سهلة التحضير. إذا عجبكم الفيديو اشتركوا في القناة باش توصلوا بجديد الوصفات. وبالنسبة للأخوات اللي كيسألوني على الصفحة ديالي في الفيسبوك فعندها نفس اسم القناة حلويات كراميلا. نخليكم دابا مع المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للحشو غادي نحتاج 300 غرام من اللحم المفروم أو الكفتة. ممكن تعوضوا هذه الكفته او اللحم المفروم بالدجاج، بالديك الرومي، بالتونه او الطون كذلك حسب المتوفر عندكم وحسب المفضل عندكم. هنا عندي حبتان من البصل مفرومين بهذا الشكل هذا. عندي الفلفل الحلو بالوانه الثلاثه، الاخضر والاصفر والاحمر. القليل من الملح. عندي زيتون اخضر مقطع قطع صغيره. عندي الكزبره والبقدونس مفرومين مع الثوم. عندي البابريكا او الفلفله حمراء. عندي الخرقوم او الكركم، البزار او الفلفل الاسود، القليل فقط من الكمون، وعندي الزيت. نبداو على بركه الله تحضير هذه الوصفه. وهنايا كناخذ مقلاة غادي نوضع فيها القليل من الزيت. غادي نضيف البصل وغادي نغطي المقلاة ونخلي هذا البصل هذا حتى كيطيب وكينزل. وهنايا بعد مرور 5 دقائق على البصل غادي نديرو التوابل: الفلفل الاحمر الحلو، القليل فقط من الكمون، كركم او الخرقوم، والابزار او الفلفل الاسود، القليل فقط من الملح، وغادي نضيف الفلفل الحلو او الفلفله. غادي نضيف الكزبره والبقدونس مع الثوم. غادي نضيف القليل من الصلصه الحاره وهي اختياريه، وغادي نخلط الكل وغادي نغطي المقلاة وننتظر حتى كطيب الفلفله. وهنايا بعد مرور 10 دقائق كما كتلاحظوا يعني الفلفله طابت. غادي نضيف اللحم المفروم او الكفته. هنا عندي صوص صوجا، هذه فقط اختياريه كتعطي لذه للحشوات بصفه عامه. نضيف فقط القليل وغادي نخلط الكل وغادي نغطي المقلاة وغادي نخلي هذا اللحم المفروم حتى كيطيب. وهنايا كما كتلاحظوا ان الحشو شرب جميع السوائل اللي كيكونوا فيه. ضروري ان الحشوه تكون ناشفه. غادي نضيف كاخر مرحله الزيتون مقطع قطع صغيره ونخلي هذه الحشوه هذه حتى كتبرد تماما عاد نقدروا نعمروا بها الفطائر. بالنسبه للعجين غادي نحتاج 400 غرام من الدقيق، ما يعادل 4 ديال الكيسان بالعبار ديال كاس الشاي او كاس العنبه، 250 ملل من الحليب، ما يعادل ربع لتر او ربعه ديال الحليب، القليل من الملح، 40 غرام من الزبده، ما يعادل ملعقه طعام كبيره ممتلئه جيدا. عندي ملعقه طعام كبيره من الخميره الفوريه او خميره الخبز، وملعقه صغيره من السكر الخشن او السكر حبيبات. بالنسبه للمقادير او المقاييس بالاكواب غادي نحتاج 3 كوب من الدقيق وكوب من الحليب. نبداو على بركه الله تحضير هذه الوصفه. غادي ناخذ زلافه غادي نوضع فيها الخميره الفوريه او خميره الخبز مع السكر والقليل من الحليب، وغادي نخلطهم ونخليهم جانبا مده 5 دقائق. فقط ملاحظه ان الحليب اللي استعملت دافئ وضروري انه يكون دافئ باش تفاعل لنا الخميره في العجين. هنا غادي نوضع الدقيق، القليل من الملح تقريبا نصف ملعقه صغيره، الزبده، غادي نضيف الخميره الفوريه او خميره الخبز. غادي نخلط الزبده والخميره الفوريه مع السكر والملح
ثم غادي نحاول نجمع بالحليب. هذا هو شكل العجين اللي كنتحصلوا عليه. كنحاولوا ندلكوا العجين مده دقيقه الى دقيقتين لا اكثر، وغادي نوضعها في اناء وغادي نخليها حتى كتختمر مده 45 دقيقه. وهنايا بعد ما اختمر العجين وضاعف الحجم ديالو كما كتلاحظوا على هذا الشكل هذا. غادي ناخذ العجين وفوق سطح مرشوش بالدقيق غادي نوضع العجينه وغادي نحاول نقطع العجين لحصص متساويه، وغادي نوضع الكويرات العجين. وهنايا كنغطي هاد الكويرات هادو ديال العجين بلاستيك غذائي، وغادي نبدا نحل اول كويره من العجين. وهنايا بعد ما كنحل العجين على هذا الشكل هذا كما كتلاحظوا عجينه رقيقه جدا، يعني كنحاولوا اننا نرققوها قدر المستطاع. هنايا عندي الحشوه كما كتلاحظوا بارده نهائيا، ضروري خصها تكون بارده. وغادي نوضع كميه من الحشو في نصف دائره العجين. وهنا عندي جبن موتزاريلا، ممكن تستعملوا اي جبن، وهذا فقط كيبقى اختياري. وغادي نحاول نغلق هذا النصف هذا بالنصف الثاني المتبقي ديال العجين، ونضغط في الجوانب بهذه الطريقه، كنضغطوا جيدا. هنا عندي هذه الجراره اولا قطاعه، ممكن تستعملوا كذلك القطاعه ديال البيتزا. وكنتحصلوا على فطيره بهذا الشكل هذا، وغادي نستمر بنفس الطريقه حتى كنكمل هذه الكميه كلها اللي عندي. وهنايا بعد ما كنتهي من حشو الفطائر كناخذ مقلاة وكنوضعها فوق نار هادئه، وغادي نوضع فيها الفطائر، وغادي نقلب الفطائر الجهه الاخرى، ودائما فوق نار هادئه. وهذا هو الشكل النهائي ديال الفطائر اللي حضرت معكم اليوم، فطائر محشوه باللحم المفروم والخضر. الى عجبكم الفيديو اشتركوا في القناه باش توصلوا بجديد الوصفات. تلقاو في وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.